أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أتحدث في الخطبة الماضية عن الصحابي سعد بن عبادة رضي الله عنه، وسوف أذكر اليوم أيضا بعض الأمور عنه. كان سعد بن عبادة رضي الله عنه من النقباء 12 الذين جعلوا عند بيعة العقبة الثانية. كتب حضرة ميرزا بشير أحمد في سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم: كان سعد من بني ساعدة من الخزرج، وكان رئيس خزرج، وكان يعد من كبار الأنصار في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى رشح بعض الأنصار اسمه للخلافة من بين الأنصار عند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. توفي في خلافة سيدنا عمر رضي الله عنهما. عندما أسلم سعد بن عبادة والمنذر بن عمرو وأبو دجانة كسروا معا أصنام بني ساعدة. عندما وصل النبي صلى الله عليه وسلم مهاجرا إلى المدينة مر بديار بني ساعدة، فقال له سعد بن عبادة والمنذر بن عمرو وأبو دجانة: يا رسول الله، تفضل انزل عندنا، فإنه عزة وقوة ومنعة. وقال سعد بن عبادة: يا رسول الله، ليس في قومي أحد أكثر مني نخلا وبئرا وقوة ومالا ومنعة وعددا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خلوا سبيل ناقتي فإنها مأمورة وسوف تبرك حيث تشاء. كان سعد بن عبادة رضي الله عنه نقيبا على بني ساعدة. كما قلت آنفا، كان من النقباء الذين عينوا. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سعد وطليب بن عمير الذي هاجر من مكة إلى المدينة. بينما قال ابن إسحاق: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سعد بن عبادة وأبو ذر الغفاري.
لكن الآخرون اختلفوا معه، فقد رفض قوله الواقدي وقال: لقد آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين الصحابة قبل غزوة بدر. وما كان أبو ذر الغفاري موجودا عندها في المدينة، ولم يشارك بدرا ولا أحدا ولا الخندق، بل حضر عند النبي صلى الله عليه وسلم بعد هذه الغزوات. هذا هو دليل الواقدي. يقال: لم يكن في الأوس والخزرج بيت كان فيه 4 كرماء على التوالي إلا دليم، ثم ابنه عبادة، ثم ابنه سعد، ثم ابنه قيس. هناك أخبار طيبة شاعت عن كرم دليم وأهل بيته. عندما قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، كان سعد يرسل إليه قصعة فيها الثريد من لحم وخبز أو لبن أو خل أو زيتون أو سمن، وكان عموما لحما. وكانت قصعة سعد تمر مع النبي صلى الله عليه وسلم ببيوت أزواجه المطهرات، بمعنى أن أزواجه صلى الله عليه وسلم أيضا كنا يأكلن منه. هناك روايات تقول أنه كانت أحيانا تأتي أيام وليس في بيت النبي صلى الله عليه وسلم شيء للأكل. من الممكن أن سعدا كان يرسل طعاما للنبي صلى الله عليه وسلم في معظم الأيام وليس كل يوم، أو كان يرسله كل يوم في أول الهجرة. ولعل سبب عدم وجود طعام في بيت النبي صلى الله عليه وسلم أياما أنه كان بسبب كرمه واعتنائه بالفقراء يوزع طعامه على الفقراء ويطعمهم. على كل حال، هناك رواية أخرى تقول عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: لما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي أيوب الأنصاري لم يدخل منزل رسول الله هدية، وأول هدية دخلت بها عليه قصعة مثرودة خبز بر وسمنا ولنا، فأضعها بين يديه، فقلت: يا رسول الله، أرسلت بهذه القصعة أمي. فقال: بارك الله فيها، ودعا أصحابه فأكلوا. فلم أرم الباب حتى جاءته قصعة سعد بن عبادة على رأس غلام مغطاة، فأقف على باب أبي أيوب فأكشف غطاءها لأنظر، فرأيت ثريدا عليه عراق، فدخل بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال زيد: فلقد كنا في بني مالك بن النجار ما من ليلة إلا على باب رسول الله صلى الله عليه وسلم منا 3 و4 يحملون الطعام ويتناوبون بينهم، حتى تحول رسول الله صلى الله عليه وسلم من بيت أبي أيوب، وكان مقامه فيه 7 أشهر، وما كانت تخطئه جفنة سعد بن عبادة وجفنة أسعد بن زرارة كل ليلة. يوجد في هذه الرواية شيء من التوضيح بأن الطعام كان يأتي النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم بانتظام في أول الهجرة، وربما كان يأتيه بعد ذلك أيضا، ولكن ليس بانتظام تام. ثم يقول زيد في روايته: قيل لأم أيوب: أي الطعام كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فإنكم عرفتم ذلك لمقامه عندكم. فقالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أمر بطعام فصنع له بعينه، ولا رأيناه
أتي بطعام فعابه. وقد أخبرني أبو أيوب أنه تعشى عنده ليلة من قصعة أرسل بها سعد بن عبادة طفيشلة، وهو نوع الحساء. قال أبو أيوب: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهل تلك القدرة ما لم أره ينهل غيرها، فكنا نعملها له، وكنا نعمل له الهريس، طعام شهير يصنع بالقمح واللحم، وكانت تعجبه، وكان يحضر عشاءه 5 إلى 16 كما يكون الطعام في الكثرة والقلة. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد وهو يتحدث عن مكوث النبي صلى الله عليه وسلم في أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه: أقام النبي صلى الله عليه وسلم في بيت أبي أيوب 7 أشهر، وبحسب رواية ابن إسحاق حتى شهر صفر من السنة 2 من الهجرة. وكأن النبي صلى الله عليه وسلم أقام عند أبي أيوب حتى بناء المسجد النبوي والحجرات معه. كان أبو أيوب يقدم له طعاما ويأكل من بقية طعامه ومن المكان الذي أكل منه. وكان الصحابة الآخرون يرسلون الطعام لرسول الله صلى الله عليه وسلم عادة. ويخبر التاريخ من بينهم اسم سعد بن عبادة رئيس الخزرج بوجه خاص. فعن أسن أن سعد بن عبادة قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، تفضل عندنا في بيتنا. فذهب معه النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته، فقدم له سعد التمر والسمسم، ثم أتاه بقدح لبن فشرب منه. وعن قيس بن سعد بن عبادة: زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في منزلنا فقال: السلام عليكم ورحمة الله. فرد عليه سعد ردا خفيا. قال قيس لأبيه: ألا تأذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم بالدخول؟ قال: دعه يكثر علينا من السلام. بعد أن سلمه عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 ورجع، أي أن سعدا قال بأن النبي صلى الله عليه وسلم سلم علي فرددت بصوت منخفض، وذلك ليسلم النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى فيكثر السلام علينا. على أي حال، يقول الراوي: فانصرف صلى الله عليه وسلم، فأسرع سعد وراءه وقال: يا رسول الله، كنت أسمع تسليمك وأرد عليك ردا خفيا لتكثر علينا السلام. فانصرف معه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال سعد للنبي صلى الله عليه وسلم عن غسل فاغتسل، ثم ناوله ملحفة مصبوغة بزعفران أو ورس فاشتمل بها،
ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وهو يقول: اللهم اجعل صلاتك ورحمتك على آل سعد بن عبادة. ورويت هذه الرواية نفسها عن أنس على هذا النحو: استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة على سعد بن عبادة، أي أراد الدخول إلى بيت سعد، فقال: السلام عليكم ورحمة الله. فقال سعد: وعليكم السلام ورحمة الله. ولم يسمع النبي صلى الله عليه وسلم حتى سلم ثلاثا، ورد عليه سعد ثلاثة ولم يسمعه. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم فأتبعه سعد، فقال: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، ما سلمت تسليمة إلا هي بأذني، ولقد رددت عليك ولم أسمعك، أي لم أبلغك صوتي. أحببت أن أستكثر من سلامك ومن البركة. ثم دخلوا البيت فقرب له زبيبا، فأكل نبي الله صلى الله عليه وسلم، فلما فرغ قال: أكل طعامكم الأبرار، وصلت عليكم الملائكة، وأفطر عندكم الصائمون، أي دعا له بهذا الدعاء. يقول العلامة ابن سيرين: كان أهل الصفة إذا أمسوا انطلق الرجل بالواحد أو بالاثنين منهم لإطعامهم الطعام. أما سعد بن عبادة فكان يعشي كل ليلة 80 من أهل الصفة. هذا ما كان يحدث في معظم الأحيان، ولكن قد أتى على أصحاب الصفة يوم اضطروا للبقاء جائعين أيضا، كما ورد في بعض الروايات. على أي حال، كان الصحابة يهتمون بهؤلاء الفقراء من أصحاب الصفة الذين كانوا يجلسون عند باب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان سعد بن عبادة أكثر من كان يهتم بهم. بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بسنة واحدة صفر، خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الأبواء التي تبعد 23 ميلا عن الجحفة على شارع بين المدينة ومكة. ويوجد في هذا المقام قبر والدة النبي صلى الله عليه وسلم، كان لواءه يومها أبيض. استخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة رضي الله عنه على المدينة المنورة. تسمى هذه غزوة الأبواء، واسمها الثاني غزوة ودان. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين حول غزوة ودان كما يلي: كان دأب النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج أحيانا بنفسه مع أصحابه، أحيانا أخرى يبعث بعثا ويؤمر عليه أحد أصحابه. لقد أطلق المؤرخون تسميات مختلفة على المهمتين، فإن اشترك فيها النبي صلى الله عليه وسلم سماها المؤرخون الغزو، وإن لم يشترك فيها النبي صلى الله عليه وسلم فهي السرية أو البعث. ولكن جدير بالذكر أنه لا يلزم الخروج من أجل الجهاد بالسيف في كلتا المهمتين غزوة كالأمسرية، بل كل مهمة اشترك فيها النبي صلى الله عليه وسلم في حالة الحرب تسمى الغزوة، ولو لم يتم ذلك من أجل القتال خاصة. وكل مهمة قامت بها جماعة من الصحابة فهي سرية أو بعث في مصطلح المؤرخين، ولو لم يكن الهدف من وراء ذلك هو القتال. ولكن بعض الناس بسبب عدم معرفتهم يعتبرون أن كل غزوة وسرية أنها مهمة من أجل القتال، وهو ليس صحيحا. لقد ذكرنا سابقا أن الإذن بالجهاد بالسيف قد نزل في شهر صفر من العام الثاني للهجرة، ولقد ذكر ذلك في الخطبة الماضية أيضا. لما كانت هناك حاجة ماسة لاتخاذ إجراءات فورية للحفاظ على المسلمين من مخططات قريش الدموية ومكايدهم الخطيرة، لأجل ذلك خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة في هذا الشهر نفسه مع جماعة من المهاجرين. وقبل خروجه
جعل سعد بن عبادة رئيس الخزرج أميرا على المدينة. سلك النبي صلى الله عليه وسلم طريق مكة التي كانت في جنوب غرب المدينة حتى وصل موضعا يسمى ودان، ولقد ذكر تفصيله قبل هذا أن بني ضمرة كانوا يسكنون هذه المنطقة، وهم فرع من بني كنانة، وكذا كانوا أبناء عموم قريش. تكلم النبي صلى الله عليه وسلم مع رئيس بني ضمرة في هذا المقام، وعقدا فيما بينهما معاهدة اتفقا عليها بشروط تالية: أن بني ضمرة يرتبطون بعلاقة الصداقة مع المسلمين، وأنهم لن يعينوا عدوا على المسلمين، وأن المسلمين إذا دعوهم لنصر أجابوه. ومن ناحية أخرى كتب النبي صلى الله عليه وسلم من طرف المسلمين أنهم يرتبطون بني ضمرة بعلاقات الصداقة، وأن عليهم النصر لهم عند حاجتهم إليه. لقد حررت هذه المعاهدة وتم توقيع الفريقين عليها. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بعد غيبته 15 ليلة. تسمى غزوة ودان بغزوة الأبواء أيضا، لأن منطقة ودان قريبة من قرية الأبواء التي توفيت فيها والدة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول المؤرخون أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصد إضافة إلى بني ضمرة قريش مكة، ويتضح من هناك أن مهمته هذه كانت هادفة إلى إفشال خطط قريش الخطيرة والحيلولة دونها، وكان قصده من خلال هذه الغزوة إزالة ذلك التأثير السيء والخطير الذي كانت قوافل قريش تلقيه في قلوب قبائل العرب ضد المسلمين، وحيث كانوا يقومون في القبائل بدعاية خطيرة ضد المسلمين مما يجعلهم يتعرضون لأوضاع خطيرة. هناك رأيان فيما إذا كان سعد بن عبادة شهد بدرا أم لا. يقول الواقدي والمدايني وابن الكلبي بأنه شهد بدرا، بينما يرى ابن إسحاق وابن عقبي وابن سعد أنه لم يشهد بدرا. على أي حال هناك توضيح هام ورد في إحدى روايات الطبقات الكبرى أن سعد بن عبادة لم يستطع أن يشهد بدرا، لأنه عندما كان يستعد لذلك ويقصد بيوت الأنصار لحثهم على الخروج عضه الكلب فلم يستطع الخروج لغزوة بدر. قال النبي صلى الله عليه وسلم بأن سعدا لم يستطع الحضور إلا أنه كان يرغب في ذلك، لذلك فقد أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم سهما من غنائم بدر. لقد شهد سعد بن عبادة أحدا والخندق وسائر الغزوات الأخرى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وورد في إحدى روايات المستدرك بأن لواء الأنصار يوم بدر كان بيد سعد بن عبادة. عند الخروج إلى بدر أهدى سعد بن عبادة للنبي صلى الله عليه وسلم سيفا يقال له العضب، فشهد به النبي صلى الله عليه وسلم بدر، كما أهدى سعد للنبي صلى الله عليه وسلم حمارا أيضا. كان عند النبي 7 أدرع وإحداها تسمى ذات الفضول، وسميت بها لطولها، وقد أهداها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة حين سار إلى غزوة بدر، وكانت من حديد، وهي التي رهنها النبي صلى الله عليه وسلم عند أبي شحم اليهودي عن قرض 30 صاعا من شعير، وكان وزن الشعير 30 صاعا، وكان هذا القرض لعام.
عن ابن عباس أن راية النبي صلى الله عليه وسلم مع علي بن أبي طالب، وراية الأنصار مع سعد بن عبادة. وكان إذا استحر القتل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكون تحت راية الأنصار، أي أن هجوم العدو أكثر شدة على الأنصار لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان فيهم. عن عروة بن بير أن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على قطيفة فدكية، وأردف أسامة بن زيد وراءه يعود سعد بن عبادة في بني الحارث بن الخزرج قبل وقعة بدر. قال: حتى مر بمجلس فيه عبد الله بن أبي بن سلول، وذلك قبل أن يسلم عبد الله بن أبي، وهذا هو الحادث نفسه الذي أساء عبد الله بن أبي بن سلول إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فلما غشيت المجلس عجاجة الدابة خمر عبد الله بن أبي أنفه بردائه ثم قال: لا تغبروا علينا. فسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم عليهم ثم وقف، أي حين قال هذا الكلام أوقف النبي صلى الله عليه وسلم دابته وسلم عليهم، فنزل فدعاهم إلى الله وقرأ عليهم القرآن. فقال عبد الله بن أبي بن سلول: أيها المرء، إنه لا أحسن مما تقول، إن كان حقا فلا تؤذن به في مجلسنا. لقد سردت هذه القصة من قبل أيضا باختصار، ارجع إلى رحلك فمن جاء فاقصص عليه. فقال عبد الله بن رواحة: بلى يا رسول الله، فاغشنا به في مجالسنا فإنا نحب ذلك. فسب المسلمون والمشركون واليهود حتى كادوا يتثاورون، فلم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يخفضهم حتى سكنوا. ثم ركب النبي صلى الله عليه وسلم دابته فسار حتى دخل على سعد بن عبادة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا سعد، ألم تسمع ما قال أبو حباب؟ يريد عبد الله بن أبي قال كذا وكذا. قال سعد بن عبادة: يا رسول الله، اعف عنه واصفح عنه، فوالذي أنزل عليك الكتاب لقد جاء الله بالحق الذي أنزل عليك. لقد اصطلح أهل هذه البحيرة على أن يتوجوه فيعصبوه بالعصابة. لما أبى الله ذلك بالحق الذي أعطاك الله، شرق بذلك، فذلك فعل به ما رأيت. فعفى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يعفون عن المشركين وأهل الكتاب كما أمرهم الله، ويصبرون على الأذى. قال الله سبحانه وتعالى: يترجم حضرته الآية السابقة إلى اللغة الأردية.
ثم قال تعالى: يترجم حضرته الآية السابقة إلى اللغة الأردية. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتأول العفو ما أمره الله به حتى أذن الله فيهم. فلما غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدرا قتل الله به صناديد كفار قريش، قال ابن أبي ابن سلول ومن معه من المشركين وعبدة الأوثان: هذا أمر قد توجه، فبايعوا الرسول صلى الله عليه وسلم على الإسلام، أسلموا. عندما استشار النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة عند غزوة بدر، قال سعد بن عبادة كما جاء في رواية عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شاور حين بلغه إقبال أبي سفيان، قال: فتكلم أبو بكر فأعرض عنه، ثم تكلم عمر فأعرض عنه، فقام سعد بن عبادة فقال: إيانا تريد يا رسول الله؟ والذي نفسي بيده لو أمرتنا أن نخيها البحر لأخذناها، ولو أمرتنا أن نضرب أكبادها إلى برك الغماد لفعلنا. برك الغماد مدينة تقع على شاطئ البحر على بعد 5 ليال من مكة. قال: فندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فانطلقوا حتى نزلوا بدرا، ووردت عليهم روايا قريش وفيهم غلام أسود لبني الحجاج فأخذوه، فكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه عن أبي سفيان وأصحابه، فيقول: ما لي علم بأبي سفيان، ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن خلف. فإذا قال ذلك ضربوه، فقال: نعم أنا أخبركم، هذا أبو سفيان. فإذا تركوه فسألوه فقال: ما لي بأبي سفيان علم، ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن خلف في الناس. فإذا قال هذا أيضا ضربوه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي. فلما رأى ذلك انصرف، قال: والذي نفسي بيده لتضربوه إذا صدقكم وتتركوه إذا كذبكم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا مصرع فلان. قال: ويضع يده على الأرض: ها هنا ها هنا. قال: فما ماط أحدهم عن موضع يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل غزوة أحد حرس ذات مرة سعد بن معاذ وأسيد بن حضير وسعد بن عبادة باب النبي صلى الله عليه وسلم حاملين السلاح من مساء يوم الجمعة إلى صباح الغد. عندما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة لغزوة أحد، ركب حصانه ووضع القوس على عاتقه وأخذ الرمح باليد، فجعل السعدان أي سعد بن معاذ وسعد بن عبادة يجريان أمامه، وكانا لابسان الدرع.
أما الصحابة الآخرون فكانوا على يمين النبي صلى الله عليه وسلم ويساره. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في بيان أحداث غزوة أحد أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج مع جماعة كبيرة من المدينة بعد صلاة العصر، كان رئيسا قبيلة الأوس والخزرج أي سعد بن معاذ وسعد بن عبادة يجريان أمام دابته، أما بقية الصحابة فكانوا يمشون على يمينه ويساره. والصحابة الذين ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد كان من بينهم سعد بن عبادة رضي الله عنه. وحين رجع النبي صلى الله عليه وسلم من أحد إلى المدينة نزل من حصاره ودخل بيته مستندا إلى سعد بن معاذ وسعد بن عبادة لأنه كان مصاب جروح. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كانت عامة زادنا التمر في غزوة حمراء الأسد، وكانت غزوة حمراء الأسد في شوال من السنة 3 للهجرة، حين نزل بعض أهل قريش عند عودتهم من غزوة أحد في الروحاء التي تبعد عن المدينة 36 ميلا، فخطر ببالهم بأن المسلمين واجهوا خسائر كبيرة في أحد، لذا ينبغي أن نشن على المدينة هجوما مباغتا، ولن يتمكن المسلمون من المواجهة لأنهم قد ضعفوا جدا. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم خرج وراء قريش حتى وصل حمراء الأسد، لأنه كان قد بلغه أيضا أن قريش يريدون الهجوم، فخرج متعقبا لهم. وحمراء الأسد تبعد عن المدينة 8 أميال إلى جهة ذي الحليفة. وحين بلغ جيش قريش خروج النبي صلى الله عليه وسلم هربوا إلى مكة، حين رأوا أن المسلمين بدلا من أن يضعفوا يتقدمون إلينا للهجوم علينا هربوا. وحمل سعد بن عبادة رضي الله عنه 30 جملا تمرا حتى وافت الحمراء. وساق جزرا فنحروا في يوم 2 وفي يوم 3 للأكل. حين واجه النبي صلى الله عليه وسلم غزوة بني النضير في الربيع الأول من السنة 4 للهجرة، وحاصرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم 15 يوما، فأجلاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى الخيبر. فلما غنم رسول الله صلى الله عليه وسلم بني النضير دعا ثابت بن قيس رضي الله عنه فقال: ادعو لي قومك. قال ثابت: الخزرج يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأنصار كلها. فدعا له الأوس والخزرج، فتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله، ثم ذكر الأنصار وما صنعوا بالمهاجرين وإنزالهم إياهم في منازلهم وأثرتهم على أنفسهم، ثم قال: إن أحببتم قسمت بينكم وبين المهاجرين مما أفاء الله علي من بني النضير. وكان المهاجرين على ما هم عليه من السكنى في مساكنكم وأموالكم، وإن أحببتم أعطيتهم وخرجوا من دوركم، أي إما أن يتم التقسيم بين المهاجرين والأنصار على أن يبقى المهاجرون مقيمين في بيوت الأنصار، وكان قام هذا الحق نتيجة المؤاخاة، وإما أن يأخذوا مال الفيء كله ويخرجوا من بيوت الأنصار، وفي هذه الحالة لن يكون لهم أي حق في البقاء. فتكلم سعد بن عبادة وسعد بن معاذ فقالا: يا رسول الله،
بل تقسيمه للمهاجرين ويكونون في دورنا كما كانوا. أي لا نحتاج إلى المال، يمكنك أن تعطيهم كله، ولكن سيبقى حقهم الذي قام نتيجة المؤاخاة كما كان، ويمكن أن يأتوا ويقيموا في بيوتنا. ونادت الأنصار: رضينا وسلمنا يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار. فقسم رسول الله صلى الله عليه وسلم فاء الله عليه، وأعطى المهاجرين، ولم يعطي أحدا من الأنصار من ذلك الفيء شيئا إلا رجلين كانا محتاجين، سهل بن حنيف وأبا دجانة. وأعطى بن معاذ سيف ابن أبي الحقيق. كانت عمرة بنت مسعود أم سعد بن عبادة من الصحابيات، ووفيت بالمدينة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم غائب في غزوة دومة الجندل، وكانت في ربيع الأول سنة 5 من الهجرة، وكان سعد بن عبادة معه في تلك الغزوة. عن سعيد بن المسيب أن أم سعد بن عبادة ماتت وهو غائب، فلما قدم قال: يا رسول الله، أحب أن تصلي على أمي. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم قبرها فصلى عليها، وقد أتى لها شهر. المعجم الكبير للطبراني. عن ابن عباس أنه قال: استفتى سعد بن عبادة الأنصاري رسول الله صلى الله عليه وسلم في نار كان على أمه توفيت قبل أن تقضيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقضه عنها. عن سعيد بن المسيب عن سعد بن عبادة أنه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت ولم توصي، أينفعها إن تصدقت عنها؟ قال: نعم. قال: فأي الصدقة أفضل؟ قال: سقي الماء. يبدو أن الناس كانوا حينها يعانون من شح الماء، وجاء في رواية أن سعدا حفر بئرا وقال: هذه لأم سعد. قال العلامة أبو طيب شمس الحق العظيم بادي في شرحه لسنن أبي داود: قول النبي صلى الله عليه وسلم لسعد: أفضل الصدقة وسقي الماء، كان بسبب قلة الماء في تلك الأيام، أو لأن الإنسان يحتاج إلى الماء أكثر من أي شيء. ثم كتب: إنما كان الماء أفضل لأنه أعم نفعا في الأمور الدينية والدنيوية، خصوصا في تلك البلاد الحارة، ولذلك من الله تعالى بقوله: كان هناك في المدينة أفضل لشدة الحر والحاجة وقلة الماء. واليوم أيضا يحسب الماء ذا قيمة، لذلك توجه إلى الحكومات الاهتمام به بين حين وآخر، ويجب الاهتمام به. باختصار، لم يكتفي سعد بالسؤال فقط، بل حفر بئرا أيضا. عن ابن عباس أن سعد بن عبادة رضي الله عنه أخا بني ساعدة توفت أمه وهو غائب عنها، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي توفيت وأنا غائب عنها. لعله علم بوفاتها بعد عودته، ولعلي قلت سابقا علم بوفاتها في سفره، بغض النظر عن أنه علم بذلك في سفره أو بعد عودته، فالمهم أنها توفيت وهو غائب عنها. فقال: يا رسول الله، إن أمي توفيت وأنا غائب عنها.
فهل ينفعها شيء إن تصدقت به عنها؟ قال نعم. قال فإني أشهدك أن حائطي المخراف صدقة عليها. كان واسع القلب وبسط اليدين في الصدقة ومساعدة الفقراء، وتذكرته مستمرة، وسأذكر ما تبقى منها في المستقبل إن شاء الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.